اهلا يا البشر، مالكم معايا؟ ياك لاباس؟ دابا بغيت غير نفهم، اي نكتة باسله كتقولوا عليها نكتة حامضه؟ مسلسل ما عنده ساس كتقولوا فيلم حامض، شي واحد ما كيتعاشرش كتقولوا هذاك السيد حامض. واش تسطيتو؟ واش عرفتوا شكون انا بعدا ولا غير حالين في امكم وكدويو؟ انا هي الانسة حامضه، قنبوله ديال فيتامين سي، وانا اللي كنوقف معكم فاش كيطيح لكم السنسول وفاش كتخونكم المناعة. الحديد اللي كتاكلوا في داك العدس والسبانخ، كون ما كنتش انا الجسم ديالكم ما يعقلش عليه. انا اللي كنعاونكم تمتصوه، وفيا البوتاسيوم اللي كيقاد لكم دقات القلب، والياف البكتين اللي كتهلا لكم في المصارن وكتربي البكتيريا النافعة، وما فياش السعرات اللي كتنفخ. وكتقولوا عليا حامضه؟ هي حامضه وكنفتخر. اجي نكمل لكم، راه انا كنز طبي. علاش الكلاوي ديالكم شكون كيغسلهم وكينقيهم من الحجر من غير حامض السيتريك ديالي؟ وإلا ضربكم البرد وحلقكم كيحرقكم، شكون كتقلبوا عليها باش تخلطوها مع المدافي والعسل؟ ياك على الحامضه. وإلا كليتو بزاف والمعده وقفات، كاس ديال المدافي معايا في الصباح كيسرح لكم الماكلة وكيفيق الكبده باش تخدم. وكتشبهوني بالمواقف الخايبة باز. وماشي غير الصحة، انا راه ال beauty والزين اللي كتقلبوا عليه. فيتامين سي ديالي كيصفي البشرة وكيعطيها النضارة، غير هو ديروني بالليل، ماشي تطليوني وتخرجوا للشمس وتكحالوا وتلصقوها فيا. وجهكم عامر حبوب، انا دواء البشرة. وإلا ضفاركم صفرين وحالتهم، غطسوهم فيا مع شوية الزيت البلدية وردوا عليا الخبار. المرة الجاية فاش تبغيو تعايروا شي حد قولوا ليه انت مسوس ولا انت باسل، ولكن حامض خليوها لماليها، وحيت الحامض بزاف عليكم. يلا نوضوا تقعدوا، يلاه تصوبوا السحور. مبروك عواشركم، كنبغيكم بزاف.